الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سنخطف إن شاء الله الجن للحرب والمشاكل الواقعة في اليمن، ولعلكم لا تحتاجون أن أبين لكم وضعية اليمن، ولكن منذ زمان نسمع عن اليمن الجنوب ويمن الشمال والحروب حتى اتحدوا، ونسمع عن مشاكل اليمن، المشاكل الاقتصادية والمشاكل الاجتماعية، وهذه المخدرات الكات الذي يستعملون يعني كثيرا ويضعف الناس ويضعف عقول الناس ويضعف الناس في الشغل. كذلك نسمع عن اليمن أن كان فيه قواعد جهادية، قواعد للقاعدة، وبعض الناس يمشون هناك للتمرن على السلاح ثم يذهبون إلى الجهاد في أماكن مختلفة. وكذلك نسمع عن اليمن كنا نسمع أن فيه مدارس وأماكن وقرى يدرس فيها العلم والدين، وجماعات لعلها صوفية أو غير صوفية يعني تذكر الله وتجتهد للدين. كنا نسمع عن هذه المشاكل كلها، ثم لما وقع ما وقع مشكل الحوثيين، وهم فرقة من الشيعة، وفي الحقيقة لست أدري ما الفرق بينهم وبين الشيعة الاثنى عشرية الذين هم في إيران وفي العراق وفي غيرها، وبين غيرهم من فرق الشيعة مثل الإسماعيلية أو الدروز أو غيرها. والله لا أدري ما يختص به الحوثيون عن غيرهم من الشيعة، ولكن هكذا ثاروا وحاربوا حتى وصلوا العاصمة، ولما وصلت إلى ميناء، هل هو عدن؟ سامحوني لست يعني متأكد من المكان، ولكن عندها تدخلت السعودية مع جماعة من الدول الأخرى، والآن صارت هذه الحرب كأنها لا تنتهي، ونحن بعيدون ولسنا نتابع الأخبار بدقة، ولكن على حسب ما يظهر عن بعد أنها حرب لا تنتهي ومتواصلة من جهة السعودية وجماعة الدول الذين معهم، ومن جهة أخرى إيران التي تدعم الحوثيين بطريقة ربما خفية، ليست بطريقة واضحة مثل السعودية بالطائرات وبكل شيء. والشيء الذي نسمع عن مأساة الشعب والموتى بالعشرات، وآخر ما سمعنا أنه وقع خسف بالطائرات ومات فيه عشرات من الناس. نحن يوم 1 نوفمبر 2017 ونسمع عن مقتل العشرات من قصف الطائرات لعله في شمال اليمن. أنا أبحث عن هذا الخبر حتى نكون أكثر دقة. سامحوني، ولكن يعني هذا الكلام كله أن هذه المأساة المتكررة في اليمن يعني طبعا تثير الحزن والتأسف وللإسلام، لأن دائما المسلمين هم الذين يقتلون والبلاد الإسلامية تخرب، وبقطع النظر عن هذا وهذا الذين هم يتخاصمون، وكل واحد عنده مصالح وعنده مقاصد ولعل عنده مبادئ، ولكن الأظهر في أعين الناس أنها مصالح، وهذا كله مضرة للإسلام. سبحان الله، لست أرى هذا الخبر، ولكن اليوم سمعت عن قصف وموت المئات في اليمن. على كل حال، ولهذا نتساءل يعني عما في الجانب
الغيب في جانب الجن والشياطين والسحر عما يقع في هذه البلاد، فسنطلب من الله أن يحذر أقصى ما يمكن من الجن، ونحاول أن نفهم ماذا يقع في هذه البلاد. وهؤلاء الجن الذين نأتي بهم طبعا إن شاء الله سندخلهم في الإسلام، وحتى يخف وزن الشياطين وفعل الشياطين في هذه البلاد. فخطف الجن، إحضار الجن بالقرآن عند شخص كان مصاب بالجن، كان يتكلم الجن على لسانه، فبعد أن نعالجه ويمشي منه الجن، يبقى منفذ بينه وبين عالم الجن الذي يمكننا من إحضارهم بإذن الله تبارك وتعالى. فهي خاطفة معنا، وإن شاء الله سنبدأ في إحضار هؤلاء الجن من اليمن. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا. جئت من اليمن. ماذا شغلك هناك؟ الحرب في البلاد. أنت تسبب الحرب في البلاد. كيف تسبب؟ ليس وحدي. نعم، لا، أنت من الجماعة الذين تسببون الحرب في البلاد. الجن والشياطين يساهمون في يعني إجراء الحرب في البلاد. كيف تفعلون هذا؟ فيه الناس يعملون السحر حتى تكون الحرب من اليمنيين. من رجال السياسة. رجال السياسة يريدون الحكم فيعملون السحر حتى تكون الحوادث في البلاد حتى يصلوا إلى الحكم. فعملوا السحر حتى اختلط كل شيء ولم يربح أحد. هكذا. وأنتم الذين تربحون في هذه الأحوال. وماذا تربحون من الحرب؟ تربحون؟ أنتم تسيطرون على العالم، يصبح ملككم، ملك الشياطين، يفسدون في الأرض ويسفكون الدماء، وهذا ما يسعدكم. طيب إذا أنت تعمل الساحر هكذا؟ طيب، هل تريد أن تدخل في الإسلام؟ نعم. وش تربح في الإسلام؟ ماذا تربح في الإسلام؟ انظر. وكان حقا علينا نصر المؤمنين، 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 وكان حقا علينا نصر المؤمنين. عندك كل ما تريد، ولكن عندك مشكلة. ما هي المشكلة؟ وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا أنا كذاب؟ ليس صحيح؟ انظر في قلبي، هل أنا كذاب؟ الله نور السماوات والأرض، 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 الله نور السماوات والأرض. وقال الشيطان لما قضي الأمر. طيب انظر بعينيك ولا تصدق أحدا.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. عندكم الدم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مهلا لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مهلا لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مهلا لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مهلا لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مهلا لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مهلا لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مهلا لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مهلا لغير الله به. برأت من الله ورسوله إلى الذين عاهدت من المشركين أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما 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 ففتقنا ما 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 وجعلنا من الماء كل شيء حين فلا يؤمنون. الله نور السماوات والأرض. الله لماذا تتابعني؟ وكان حقا علينا نصر المؤمنين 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 وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله نور السماوات والأرض. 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 الله. طيب يلا نواصل. نحضر الجن من اليمن. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. مرحبا، جئت من اليمن. ماذا شغلكم هناك؟ المشاكل في العائلات، الطلاق والأطفال يعصون الوالدين، وماذا آخر؟ تفريق العائلات، يعني تعملون من السحرة، يعني السحرة يرسلوكم، الساحر يرسلكم حتى تفرقوا العائلات. وأكثر العائلات في اليمن مصابة بالسحر كثير. طيب هل تدخلون الإسلام؟ إن الدين عند الله الإسلام. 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 وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مهلا لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مهلا لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مهلا لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مهلا لغير الله به. برأت من الله ورسوله إلى الذين عاهدت من المشركين ولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما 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 وجعلنا من الماء كل شيء حين فلا يؤمنون. الله نور السماوات
السماوات والأرض الله نور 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 السماوات والأرض إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. جئتم من اليمن؟ ماذا شغلكم هناك؟ من عند أصحاب السياسة. ماذا تفعلون معهم؟ يريدون السلطة، وكل واحد يعمل السحر والقرابين حتى يحصل على السلطة. ليس كلهم، الكثير منهم، ليس كلهم. الحمد لله الحمد لله ليس كلهم. وماذا تفعلون معهم؟ كيف تعينوهم؟ يظنون أنهم سيربحون وأنتم تجعلونهم في المشاكل. تعطوهم شوية وتحيدوا لهم قاع الباقي وتسلبون كل الباقي. ما شاء الله. تلاعبتم بهم، لعبتوا بهم. وما زال يطلبوا يذبحوا ويخلصوا. أيوة. كان واحد يلعب بكم ثاني، في واحد يتلاعب بكم. من هو؟ وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. كيف؟ أعطاكم كثير. انظروا. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. براءة من الله ورسوله إلا الذين عاهدتم من المشركين ولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما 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 وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون. لا تستطيعوا أن تصلوا؟ كيف تصلحون الخطأ؟ وكان حقا علينا نصر المؤمنين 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 وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض. يلا. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى. جئت من اليمن؟ مرحبا مرحبا. ماذا شغلكم هناك؟ تضيعون الشباب في الكات، في الجامعات. ماذا تفعلون لهم؟ يعني تدفعوهم للزنا، للمخدرات، للغش، كل الفساد. وهل طلب منكم أحد هذا العمل؟ السحرة يعملون السحر ليفسدوا الشباب. وماذا مصلحة السحرة في إفساد الشباب؟ كيف؟ الحرب. حتى يتخاصمون ويتفرقون ويلجؤون للسحر لإفساد البلاد. السحرة في اليمن أو من غير اليمن؟ من غير اليمن. فيه سحرة من غير اليمن يعملون السحر ويرسلون الجن لإفساد الشباب. ومن أين هؤلاء السحرة؟ من أمريكا. الأمريكان البيض يعملون السحرة. أيوة. ومن بلاد اليهود، إسرائيل، يعملون السحر ويرسلون الجن حتى يفسدوا الشباب في اليمن، يفسدوا البلاد وتكون الخراب. طيب، هل تدخلون الإسلام؟ ماذا يكون لكم؟ وكان حقا علينا نصر المؤمنين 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 وكان حقا علينا نصر المؤمنين. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما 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 ففتقناهما. الله نور السماوات والأرض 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 الله نور السماوات والأرض. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يراه ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. انتهى. طيب، والحوثيون هؤلاء الشيعة ليسوا شيعة. الحوثيون، جماعة الحوثيون في اليمن، الحوثيون في الشمال هم شيعة، هم الذين بدأوا الحرب أو هجموا حتى أطردوا الرئيس وأخذوا، يعني هم نصف الحرب الحوثيون والنصف الآخر هم يعني السنيون أو الذين يدافعون عن الرئيس. معهم جن الحوثيون.
فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حادد يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك العبرة لأولي الأبصار يوم تبلى السرائر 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 يوم تبلى السرائر. أنتم مع الحوثيين وماذا تفعلون معهم؟ تشاركونهم في الطعام والشراب وفي كل شيء. أنتم ماذا دينكم؟ ليس لكم دين. يعني هم يعني لا يقولون بسم الله، يعني ليس لهم حصانة من الدين، ليس لهم شيء. يعني في عالم الجن هم مثل الكفار، يصلون بدون وضوء أو لا تعرفون الوضوء. يعني صلاتهم لما يقرؤون القرآن هل يضركم شيء؟ لا يفعل لكم شيء. أنا رأيت منذ عرفت بعض الشيعة أنهم في الوضوء يمسحون فقط على أرجلهم شيئا قليل ولا يتوضؤون، فعرفت أنهم يصلون بدون وضوء، فصلاتهم عبادة للشيطان. لما يصلون الصلاة ماذا تفعل لكم صلاتهم؟ لا تنفع ولا تضر. هكذا. وأنتم تشاركونهم يعني في شاركهم في الأموال والأولاد هكذا، في زواجهم وفي طعامهم وفي كل شيء، تتمتعون بحياتهم. وهل عندكم دور في الحرب التي في البلاد؟ ليس لكم دور، فقط تتمتعون بما عندهم. طيب تدخلون الإسلام؟ إن الدين عند الله الإسلام، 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 إن الدين عند الله الإسلام. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى الغير اللعب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى الغير اللعب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى الغير اللعب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى الغير اللعب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى الغير اللعب. حرمت عليكم الميتة براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما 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 ففتقناهما. الله نور السماوات والأرض، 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 الله نور السماوات والأرض. طيب اشتهرت كذلك اليمن بنوع من المخدرات يسمى القط أو القات أو الكات. تسمعون بهذا؟ يعني يمضغونه ويقضون الساعات يمضغونه. سننظر هل فيه من الجن من له علاقة بهذا القات. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. يوم تبلى السرائر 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 يوم تبلى السرائر. فيه شيء؟ ليس فيه شيء. طيب كذلك اشتهرت اليمن ببعض الفرق الدينية كفرقة بن لادن، كان لهم يعني أماكن للتدريب، وكذلك يعني كان فيها نصر الدين الألباني الله أعلم أكمل أيامه في اليمن. وكذلك نسمع ببعض الأماكن الذين يدرسون الدين بعض الفرق
يعني عادية أو ربما غريبة. تسمعون بهذا؟ طيب سنحضر الجن الذين معهم إن شاء الله. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم مرحبا مرحبا. أنتم جئتم من اليمن؟ أنتم مع من في اليمن؟ مع الذين يدرسون. وماذا تفعلون معهم؟ تعلمونهم. ما شاء الله ما شاء الله. وماذا تعلمونهم؟ لا تستطيع أن تقول أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. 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 تستطيع أن تقول الآن؟ أنتم تعلمون حتى ينقسموا، يتعلمون الدين فينقسمون، كل حزب بما لديهم فرحون، يسب بعضهم بعضا ويحارب بعضهم بعضا. تجتهدون على الفرق الدينية حتى يتعارضون ويتحاربون. وأنتم تفرحون وتنجحون. من طلب منكم هذا العمل؟ السحرة والشياطين كلهم مجموعون. هل تدخلون الإسلام؟ يلا. لماذا قبلت بهذه السهولة؟ كرهت هذا العمل. أحسنت. يلا. الله نور السماوات والأرض. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير ما لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير ما لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير ما لغير الله به. حرمت من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما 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 ففتقناهما. نعم. عائلتكم يعني مربوطة. السحرة في السجون عند السحرة. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما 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 ففتقناهما. كيف يفعل السحرة حتى يربطوا عائلاتكم؟ يعملوا القرابين للشياطين، والشياطين يربطون الجن حتى يخدموكم رغما عنكم للسحرة. طيب الشياطين الذين يربطونكم سنطلب الله أن يحضرهم. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. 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 مرحبا مرحبا. أنتم الشياطين الذين تربطون الجن حتى يخدموا للسحرة. نعم. عندنا خبر مهم لكم.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به حرمت عليكم براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما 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 وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون فرأى الله نور السماوات والأرض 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 الله نور السماوات والأرض. أيكم أكبركم وأشدكم كان عند الشياطين؟ أيكم أكثر مرتبة منصب عند إبليس قبل أن تسلموا؟ طيب أنت ما علاقتك مباشرة بإبليس؟ أنت جن ساحر كبير. أنت من سلالة إبليس؟ لا، أنت من سلالته، هو أبو أبيك، هذا لا يتغير ولو دخلت الإسلام. كم بينك وبين إبليس؟ كم من الشيطان؟ كثير، نسب بعيد إلى إبليس. طيب قل لي، السحر كثير في اليمن، ويعني فيه الشياطين الذين يكونون السحرة ويعلموهم السحر ويعملوا معهم العهود، أنتم أو فيه غيركم؟ طيب سنحذرهم، نطلب من الله أن يحذرهم جميعا إن شاء الله. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. إنا فتحنا لك فتحا مبينا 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 إنا فتحنا لك فتحا مبينا. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما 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 الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض تبقى أمير لا بأس وكان حقا علينا نصر المؤمن. أنت كنت أمير على ماذا؟ على جيش. وماذا كان شغلكم؟ السحر. مشاكل في البلاد. طيب وكان حقا علينا نصر المؤمنين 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 وكان حقا علينا. طيب أنت كنت أمير جيش من الجن يفسدون البلاد ويعملون للسحر، وتوجد جيوش أخرى مثل جيشك كلهم جاءوا ما بقى ولا أحد. طيب سنبحث عن النائمون، الجن الذين ينامون منذ قرون وآلاف السنين تحت الأرض هناك. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج. مرحبا مرحبا. كنتم نائمين في اليمن؟ منذ كم وأنت نائم هناك؟ منذ قرون؟ 1000 سنة؟ أكثر؟ 2000 3 قبل ملكة سبا؟ قبل بعدها. وقبل أن تنام ماذا كنت تفعل؟ كنت تعمل الفساد وأفسدت حتى شبعت بالقرابين وبالدم ثم نمت هكذا وتنتظر متى يحتاجوك من جديد، متى ينقص الفساد فتأتي حتى تعيده. هذا الشغل الجن النائمون يعني مثل الخزينة النائمة قد امتلأت يعني مشحونة بالكفر وبالدم وكذا وهم نائمون. إذا صلح إذا دخل الآخرين في الإسلام وبطل السحر فيرجعون حتى يعودون الأمور كما كانت، ولهذا أحضرناهم بإذن الله. طيب هل تقبل أن تدخل الإسلام؟ إن الدين عند الله الإسلام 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 وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني
إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم وكان حقا علينا نصر المؤمنين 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 وكان حقا علينا نصر المؤمنين. حرمت عليكم الميتة والدم. يريدون أن يأكلوا ويشربوا وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. برأت من الله ورسوله إلى الذين عاهدت من المشركين ولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما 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 وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون. الله نور السماوات والأرض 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 الله نور السماوات والأرض. كل نائم قد حضروا. طيب اليهود الذين يرسلون الجن من إسرائيل ليفسدوا شباب المسلمين يعني في اليمن والذين يرسلونه من أمريكا ليفسدوا الشباب ويفسدوا البلاد في اليمن يرسلون في كل البلدان الإسلامية. طيب سنأتي بالجن الذين أرسلوا إلى جميع البلدان الإسلامية لإفساد شبابهم وإفساد بلادهم. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. إنا فتحنا لك فتحا مبينا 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 إنا فتحنا لك فتحا مبينا. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. برأت من الله ورسوله إلى الذين عاهدت من المشركين أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما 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 ففتقناهما. الله نور السماوات والأرض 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 الله نور السماوات والأرض. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. كيف؟ لماذا تشاهدون حتى لا تمشوا إلى جهنم؟ إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار إن المنافقين
المنافقين في الدرك الأسفل من النار إن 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 المنافقين في الدرك الأسفل من النار. أوكي، هل فيه علاقة بين الحرب في اليمن والتقاتل واقتراب الساعة وقرب خروج الدجال؟ ما هي العلاقة؟ لما يكثر الفساد. لما يكثر الفساد يكون وقت الدجال. ففيه جن يهيئون مجيء الدجال بإكثار الفساد في الأرض. قد جاءوا أو ما زال لم يأتوا. ليس كله. سنحضر الآخرين إن شاء الله. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. مرحبا، أنتم في اليمن؟ لا. أنت من أين جئت؟ إسرائيل. من إسرائيل؟ وماذا شغلك في إسرائيل؟ تهيئون مجيء الدجال. ما شاء الله. وهل عندكم علاقة بما يحدث في اليمن؟ ما هي العلاقة؟ نذهب عندهم الفساد. تذهبون حتى يتقاتلون ويتقاتلون. والبشر يرسلونكم أو هذا من فكركم أنتم؟ فيه البشر وفيه الشياطين. البشر والشياطين كلهم، يعني فيه بشر يهيئون مجيء الدجال بإكثار الفساد في الأرض. يعملون مع الشيطان لهذا. طيب، إن شاء الله سنحضرهم. وهكذا تفعلون في كل البلدان في السوق. نعم، عندي شغل لكم، عندي شغل مهم جدا. لا، أنت تعمل. أنا أعمل معكم. هذا اقتراح مشرف جدا، ولكن فيه مشكلة. لو أعمل معكم سنمشي كلنا إلى جهنم. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. شوف، سنحضر كل الجن الذين يهيئون للدجال، الذين يعملون مع الشياطين والذين يعملون مع البشر لتهيئ الدجال، ثم سنتكلم في هذا الموضوع. طيب، ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا
تدخل الإسلام. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مولى لغير الله به. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين ولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما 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 ففتقناهما. الله نور السماوات والأرض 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 الله نور السماوات والأرض. إذن سنطلب من الله تبارك سننظر إلى كل السحر وكل ما فعل الشياطين وكل ما فعل الجن في اليمن وفي كل مكان حيث كنتم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا ينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت أنا أول المسلمين. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا ينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. فأتى الله بنيانهم. سنطلب من الله أن يدمر كل السحرة وكل من يطلب منهم السحر وكل الناس الذين يعملون مع الشيطان لإحضار الدجال. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. الله نور السماوات والأرض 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 الله نور السماوات والأرض. خذوا السلاح. وكان حقا علينا نصر المؤمنين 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 وكان حقا علينا نصر المؤمنين. ماذا شغلكم الآن؟ فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هكذا قد ذهبوا. إذن قد رأيتم أن كثير من الجن والشياطين يشاركون في إفساد الأحوال في اليمن وفي غيرها. وأول سبب هو السحر الذي بين المسلمين لتفريق العائلات ولإخراب الناس. ولا نلوم على رجال السياسة أن يستعملوا السحر حتى يصلوا للحكم إذا كان الشعب يستعمل السحر في أتفه الأسباب وأتفه الحاجات بل فقط من أجل الحسد ولإفساد الآخرين. فما بالك بمن يرغب في الحكم ألا يتعامل مع الشيطان طبعا في الحكم. وهؤلاء الجن يعني يلعبون بهم يتلاعبون بهم ويمنونهم أنهم سيحصلون على شيء
وهم يفسدون البلاد. ثم بالنسبة للشيعة قد سمعتم يعني الحقيقة في الفقه يتعامل معهم بشكل. أما بالنسبة للجن فبالنسبة للجن هم مثل الكفار، ليس عندهم بسم الله، وليس عندهم صلاة، وليس عندهم قرآن، وليس عندهم شيء. وكما قلت أنا شخصيا فهمت هذا لما تحدثت مع الشيعة، فهم لا يتوضؤون مثلنا، لا يغسلون أرجلهم، فقط يمسحونهم مسحا خفيفا. إذا هم يصلون من غير وضوء، فصلاتهم عبادة للشيطان. يعني لا أتحدث عن الجانب الفقهي، ولكن من جانب الجن والشياطين هم مثل الكفار. هم يعني من ناحية. وطبعا اليهود وغيرهم يعني يريدون الإفساد في الأرض، ويريدون إضعاف الإسلام، ويريدون أن يتقاتل المسلمون، فهذا يأتي من بعد. أما العامل الأول هو يعني بعدنا عن الدين، خاصة في الشرك والسحر الذي هو كفر يخرجنا عن الإسلام. ونرجو أن على كل حال هؤلاء الجن كلهم أسلموا وذهبوا يقاتلون في سبيل الله، وبعض منهم طلب من نفسه كيف يصلح ما أفسد، وهذا جزء من توبتهم. ولكن فهذا خير لهم، من أسلم وتاب فقد فاز ونجا. ولكن يعني ونسأل الله تعالى أن يكون لهذا العمل تأثير في عالم البشر حتى ينقص الفساد وينقص الحرب ويعود السلم. والحرب كما قالت بلقيس إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة، حتى الذي ينتصر قد خسر. فأي حل ولو تقسيم الأرض أو كيف ما كان الحل أفضل من الحرب هكذا. والأبرياء الشعب هم أول من يخسر، طبعا فيه المقاتلون الذين يقتلون، ولكن الشعب يخسر والبلاد تتدمر. وبعدين أعداء الإسلام هم الذين سيربحون، لأنهم سيستثمرون ويشترون ويفعلون، فكأن البلاد ترجع ملكهم. الله تعالى يعافينا ويرد المسلمين إلى الصراط المستقيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.